دقيقة يا بوليس، دقيقة يا بوليس. مرحبا بكم في دقيقة يا بوليس. بالنسبة لليوم الخميس 19 ديسمبر في المركب الثقافي نيابوليس تتفرجوا 11:30 في العرض المسرحي Patati Patata من تونس، مع 4 متاع العشية تتفرجوا في العرض المسرحي عالم الألعاب من تونس. في دار الثقافة نابل تتفرجوا 10:30 في العرض المسرحي مفتاح النجاح من لبنان، مع 3 تتفرجوا في العرض المسرحي عروس البحر ميار من تونس. في نابل centre تتفرجوا نص نهار في العرض المسرحي غابة الساحرة من أمريكا وتركيا، مع 4:30 تتفرجوا في العرض المسرحي الغول وأنف المهرج من تونس. في دار نابل تتبعوا أيام نيابوليس الخرافة، ومع ماضي 2:30 تتبعوا خرافات البغداد عون. دقيقة نيابوليس اليوم وفات، bye bye. دقيقة يا بوليس.